من الجديد بتواصل معاك كابتن ايمن، مبروك لحضرتك وضيوفك الكرام، كل جمهور نادي الاهلي في كل مكان، فوز مهم والتاهل لدور المجموعات من دوري ابطال افريقيا. استنى يكون معانا عقب نهايه اللقاء المدير الفني لفريق النادي الاهلي مستر مارسيل كولر والدكتور خالد الجوادي قام باعمال الترجمه. في البدايه بنهنيه التاهل لدور المجموعات، خطوه مهمه جدا نحو الاحتفاظ باللقب للمره الثانيه وبطوله غاليه على جمهور النادي الاهلي للوصول للقب 12. يقول النهارده على المباراه والمكاسب العديده غير التاهل كمان. رأي النهارده في المباراه والمكاسب العديده النهارده غير التاهل كمان، من اشراك عدد كبير جدا من اللاعبين. وانت داس فيل سبيلر دان هويت نوي زو ازو تاجرام يا وي هابن جروسس كادر und عندنا قائمه كبيره من اللعيبه. Das ist wichtig, weil wir natürlich viele Spiele haben. مهم جدا لان احنا عندنا ماتشات كتير جدا. Wir haben das auch im letzten Jahr gesehen, dass شفنا الموسم اللي فات. Am Schluss war mir mental und körperlich war mir müde, aber wir haben sehr viel erreicht. Und das wird jetzt auch in diesem Jahr hoffentlich wieder so sein, dass wir wechseln müssen, dass Spieler Pause bekommen, dass andere kommen und dass wir eigentlich Vertrauen in alle haben. Und das haben die heute jetzt auch gezeigt, die reingekommen sind oder gespielt haben, haben ein sehr gutes Spiel gemacht. Und von daher sind wir froh, dass das Ergebnis dann auch so hoch und so klar ausgefallen ist. احنا السنه اللي فاتت شفنا ان احنا في اخر الموسم كان عندنا ماتشات كتير جدا، بقى في اخر الموسم كان في حاله ارهاق سواء بدني شويه، لكن الاكتر كان ارهاق ذهني في اخر الموسم، فالارهاق ده بيحتاج منك لازم التدوير. فانا بهتم جدا بعمليه مشاركه جميع اللاعبين، ما عنديش لعيب اساسي ولاعيب احتياطي. احنا شفنا النهارده ان انا بشارك اغلب اللعيبه بتتشارك، ما فيش حد بيبقى قاعد، لان احنا داخلين كمان على ضغط ماتشات كبير جدا، لازم ان انا من حين لاخر في اصابات، في لعيبه بتتعب، لازم ادي كل اللعيبه، لازم يبقى عندي كمان الثقه في كل اللعيبه، ودي فعلا عندي، وهم قدوا الثقه دي النهارده، قدوا بشكل ممتاز جدا كل اللي شارك النهارده وعملوا كمان نتيجه كبيره، فده اسعدني كتير. لكن احنا فكره التدوير فكره مهمه جدا عشان نقدر نكمل موسم صعب وطويل زي الموسم بتاعنا ده. التعامل مع الضغط دوت، واحنا كنا متعودين دايما مع مستر كولر من ساعه ما جه انه كان دايما بعد ثاني يوم الماتش في ريكفري، ودلوقتي من اول الموسم بقى في ريكفري المجموعه الاساسيه والمجموعه اللي ما بتشاركش بتعمل مباراه وديه مطعمه طبعا بعناصر من قطاع الناشئين. يعني حرصوا على دوت بدايه من الموسم دوت خاصه مع الضغط. بس ناختم سبيل ام ersten Tag nach dem Spiel haben sie immer recovery gemacht. Jetzt Regeneration. Jetzt hören wir, dass die eine Gruppe macht Recovery, die gespielt haben, die andere Gruppe macht ein internes Spiel dann auch mit dem Nachwuchs. Ist es neue Planung oder? Ja, nein, das ist natürlich am Anfang einer Saison, wo man, wir haben ja nicht jetzt optimale Vorbereitung gehabt. Die war eigentlich zu kurz. Normalerweise braucht man längere Zeit. Und jetzt müssen wir aber schauen, weil die Spiele, wo es um etwas geht, haben schon angefangen. Und ein Spiel haben wir ja schon verloren, den Supercup. Und das ist wichtig, dass wir eben rein das Training nur, hat nicht diese Intensität wie die Spiele. Und dass wir natürlich so schnell wie möglich in einen guten Rhythmus kommen mit allen. Dass nicht nur die, die jetzt da spielen, einen hohen Rhythmus haben, sondern die, die dann auf der Bank sind und vielleicht nur 20 Minuten reinkommen, dass sie auch einen hohen Rhythmus haben. Und dass wir dann eben auch so rotieren können und aus dem Vollen schöpfen können. الموسم ده ظروفه مختلفة شوية، لأن فترة الإعداد الموسم ده كانت قصيرة، ما كانتش أحسن حاجة، لأنها كانت وقت قصير جدا بسبب ضغط الماتشات وبداية البطولات، فده أدى إن إحنا ما كناش اللعيبة لسه ما كانتش جاهزة. ده شفناه في أول ماتش لينا اتغلبناه اللي هو ماتش السوبر، فده بسبب إن إحنا كانت فترة الإعداد كانت عايزة تبقى أطول من كده. عشان اعوض ده ببدا ان انا اعمل ماتشات التراي جيم دي، بعملها عشان خاطر اعلي الريتم بتاع كل اللعيبه سواء اللي بيشارك او اللي كمان ما بيشاركش، عشان بسرعه اقدر ان انا ادخل اللعيبه في ريتم الماتشات وشده الماتشات، لان الماتشات شدتها مهما كان اعلى كتير جدا من شده التمرين. فده مهم جدا ان انا بستخدم الماتشات دي دلوقتي عشان ارجع ريتم الفرقه واللياقه بتاعت الفرقه، ادخلهم باسرع وقت في الريتم بتاعنا، سواء اللعيبه اللي بتشارك او اللعيبه اللي بتلعب تلت ساعه بس او اللي بره خالص، لان انا عايز القايمه كلها جاهزه طول الوقت وباسرع وقت.